عمي. صلى على محمد. رحمة على والديكم، لا حد يطلع من الفيديو. شغله تفيد المجتمع، شغله تفيد اهل التمارة. التمارة. هذا الدكتور عندك، هذا الدكتور عزيز علينا، عزيز على قلوبنا. وهاي سويت لي يا خاله خصيصا له؟ طبعا. خاله هاي بس للدكتور لو كل العالم. لا تعوف الفيديو، انت بدك باوع، لا تعوف الفيديو، صلى على الحبيب المصطفى، صلى على محمد. باوعوا، احضروا التقليد، احضروا الكلاوشيه. احنا نبيع صوره وصوت. باوعوا شلون تمره هاي، صلوا على محمد، صلوا على محمد. باوعوا، باوع خالي شنو هالترتيب؟ هاي جاني باع علي، ارجع. هاي جاني طلب من عندها، هسه بيش بعت من عندها؟ بيش؟ لا تقول. ما اقول انا، بس راح اشوف المشاهد. باوع امانة الله، هسه انطونا عربون. باوع باوع باوع.